السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول مانجمنت دو لا فورس دو فونت. سبق شفنا لو بروميير شابيتر و لو دوزيام شابيتر، شفنا فيهم لا ديفينيسيون، لي تيب de force de vente, الفورس دو فونت déléguée ou la force de vente propre، شفنا les réseaux de distribution، وفي دوزيام شابيتر شفنا le vendeur, le chef commercial، وشفنا أيضا les différents types de structures par région, par activité, par produit, par client. واليوم غادي نشوفوا لو troisième chapitre، غادي نشوفوا فيه les secteurs de vente، وهنا فين غادي نحسبوا la taille optimale de la force de vente. وباش تشوفوا جميع لي فيديوهات اللي سبقوا درنا راه كنخلي لكم لو لين ديال البلاي ليست في لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع لي فيديوهات وبالترتيب. دونك نبداو لو شابيتر ديالنا، غادي نشوفوا فيه اولا la détermination du nombre de vendeurs، وغادي نشوفوا ان اكزرسيس باش نحسبوا لا تاي اوبتيمال دو لا فورس دو فونت، وغادي نشوفوا ايضا لو ديكوباج دي سيكتور، شنو كيعني سيكتور، كيفاش ممكن نقسم لي سيكتور على لي كوميرسيو، داكوغ. واليوم غادي نشوفوا غير لا بارتي الاولى، وفي الفيديو القادم غادي نخدموا ليكزرسيس، ما غاديش نديروا ليكزرسيس اليوم باش ما نكثرش عليكم، تفهموا هاد لا بارتي ديال كيفاش كنحسبوا تاي دو فورس دو فونت اوبتيمال، ومن بعد نشوفوا ان اكزرسيس. دونك اولا لا ديترميناسيون دو نومبر دو فوندور، غادي نشوفوا كيفاش ممكن نحدوا هذاك لو نومبر دو فوندور. دونك لو شوا دو نومبر دو فوندور revient à trouver l'équilibre entre trop et trop peu de vendeurs. دونك قال لك باش نختار العدد ديال لي كوميرسيو على لي فوندور اللي غيكونوا في لونتربريز، خاصني نلقى توازن ما بين ترو يعني بزاف وشويه ديال لي فوندور، ما خصوش يكون بزاف وما خصوش يكون شويه ديال لي فوندور، خاصو يكون ليكيليبر، توازن، يعني خصو يكون في لا موين. دونك الا كانوا trop de vendeurs, l'entreprise doit supporter le coût de la force de vente et gérer le problème de rémunération, et le chiffre d'affaires sera insuffisant pour motiver tous les vendeurs. Il a l'entreprise دارت trop de vendeurs، دارت بزاف د الفوندور، ما دارش ليكيليبر، غادي خصها تحمل لو كو دو فورس دو فونت لان غادي تخلص بزاف ديال لي فوندور وتجيري الريمونيراسيون ديالهم، وايضا لو شيفر دافير اللي غادي تحقق ما غاديش يكون كافي باش يموتيفي هذوك لي فوندور كاملين. الا مثلا كان واحد الشيفر دافير اللي قليل او اللي يعني نورمال، وانا مخدم معايا بزاف ديال لي كوميرسيو، باش انا كشركه ما نضرش راه ما غاديش نخلصهم واحد الخلاص اللي كبير، دونك لي فوندور غادي يكونوا ديموتيفي. وإلا درنا trop peu de vendeurs، يعني درنا غير شوية ديال لي فوندور، l'entreprise perd des parts de marché au profit de la concurrence، لأن لما كانش داير دي فوندور بزاف دونك ما غاديش نتلاقى مع دي كليون بزاف وما غاديش نجيب دو نوفو كليون، دوكو غادي نخلي لي بار مارشي ديالي يمشيو وتاخدهم لا كونكورونس. دونك هذا كان لو برينسيپ pour choisir le nombre de vendeurs. دابا غادي ندوزو لا تاي اوبتيمال دو لا فورس دو فونت. دونك تاي يعني الحجم، اوبتيمال يعني ما بين وبين، ما كتير ما قليل، ديالاش ديال لا فورس دو فونت، يعني شحال خصني نخدم معايا ديال لي كوميرسيو. دونك لا taille optimale de la force de vente est le résultat d'un rapport entre le nombre de visites par an pour l'ensemble des clients et prospects et le nombre de visites par an par vendeur. دونك هاد لا تاي هادي هو الخارج، يعني النتيجه ديال ان رابور، يعني واحد الكسر، يعني القسمه ديالاش ديال لو نومبر دو فيزيت بار ان بور لونسومبل دي كليون اي بروسبي، يعني العدد ديال لي فيزيت اللي نورمالمون خاص لونتربريز ديرهم باش تلاقى لي كليون ديالها او لي بروسبي، وكنقسمو على لو نومبر دو فيزيت بار ان بار فوندور، يعني شحال العدد ديال لي فيزيت اللي يقدر يدير ليا ان فوندور بار ان. هذه هي لا تاي دو لا فورس دو فونت، وهاد ديفينيسيون هادي الا جينا نترجموها على شكل فورمول غادي نلقاو هاد لا فورمول هادي. دونك لا تاي دو لا فورس دو فونت اي لو ريزولتا دان رابور اللي هو واحد الكسر du nombre de visites par an pour visiter l'ensemble des clients et prospects et le nombre de visites par an et par vendeur. دونك هذه هي لا فورمول ديال لا تاي دو لا فورس دو فونت. الا لاحظتوا هنا درت لكم واحد 1 وهنا واحد 2، كيفاش لونتربريز اولا كيفاش حنا في الامتحان غادي نحدوا اولا في l'exercice غادي نحدوا nombre de visites par an pour visiter l'ensemble des clients et prospects. On le détermine à partir de l'analyse quantitative et qualitative de la clientèle. يعني l'entreprise كتحدوا لينا اولا كتعطينا هذاك النومبر دو فيزيت اللي خصو يدار لي كليون على حسب لي زوبجيكتيف ديال الكونتيتي، شحال انا باغي ندخل ديال الشيفر دافير، شحال باغي نتلاقى من كليون جديد باش نبيع ليه، و كاليتاتيف يعني غادي ندير مثلا لا سيغمونطاسيون، ندير لا بروسبكسيون، نتعرف
على دو نوفو كليون. دونك هادشي كامل هو اللي كيخليني انا كشركه نحدد لو نومبر دو فيزيت اللي غادي ندير في العام باش نتلاقى هادوك لي بروسبي ولي كليون، باش نوصل هادوك لي زوبجيكتيف كونتيتاتيف و كاليتاتيف اللي انا باغي كشركه. غالبا في التمرين كيكونوا عاطينهم لينا في ان تابلو او عاطينهم لينا ديريكتومون. وبالنسبه لو نومبر دو فيزيت بار ان اي بار فوندور، باش نعرفوا شحال كل فوندور كيدير من فيزيت في العام كنديروا هاد لي فورمول هادو. دونك on détermine le nombre de visites par an et par vendeur à partir des deux formules suivantes. يعني غنخدموا سوا بهادي سوا بهاد لا فورمول سوا بهاد لا فورمول، ماشي بجوجهم، على حساب المعطيات ديال التمرين. لا فورمول الاولى كنديروا لو نومبر دو فيزيت بار جور، يعني شحال كيدير داك الكوميرسيال من فيزيت في النهار، فوا لو نومبر دو جور دو فيزيت بار ان، يعني شحال من نهار هو كيدير لي فيزيت في العام. دونك غادي ندير شحال من نهار هو كيدير لي فيزيت في العام، وغادي نضربهم شحال من فيزيت كيدير في النهار، غادي يعطيني النومبر دو فيزيت بار ان اي بار فوندور. اولا كندير نومبر دور دو فيزيت بار ان، يعني شحال السوايع اللي كيدير الكوميرسيال باش كيفيزيتي لي كليون في العام، وكنقسمهم على لا دوري موين دون فيزيت، يعني شحال تاخذ ليه اون فيزيت مع ان كليون او لا ان بروسبي. دونك اش من فورمول غادي نستعمل؟ كيبقى لو شوا على حساب ليكزارسيس. دونك في هاد لي دو فورمول نومبر دو فيزيت بار جور كيكونوا عاطينو لينا في التمرين، ولا دوغي موين دون فيزيت كيكونوا عاطينها لينا في التمرين، ولكن اللي نقدروا نحسبوه وندير واحد الكالكول باش نلقاوه هو سوا لو نومبر دو جور دو فيزيت بار ان، لان الكوميرسيال خدام مع الشركه مثلا نقولوا 26 يوم في الشهر، ولكن ديك 26 يوم كامله راه ماشي كيمشي يدير فيها غير لي فيزيت، يقدر يكون عنده حوايج اخرين مثلا لي كونجي، مثلا دي ريونيون في لونتربريز. دونك ما غاديش ناخذوا بعين الاعتبار انه كيخدم 365 يوم على 365. داكوغ. وايضا باش نحددوا النومبر دور دو فيزيت بار ان خاصنا نحدد بعدا النومبر دو جور دو فيزيت بار ان. دونك باش نلقى هاد لو نومبر دو جور دو فيزيت بار ان غادي نشوفوا هاد ليكسبليكاسيون. دونك نومبر دو جور دو فيزيت بار ان راه هو 360 يوم، يعني انا في العام كاين 360 يوم. وعلاش درنا هنا اون سيمين؟ لان غالبا في لي زيكزارسيس كيعطيونا بار سيمين، دونك 360 يوم راه كتساوي 52 سيمين. دائما نعقلوا عليها ان العام في هذا لو موديول ديال فورس دو فونت كنحسبوا ان فيه 52 سيمين وكناخذوا فيه 360 يوم وماشي 365. دونك باش نلقى هاد الايام ديال لي فيزيت اللي كيدير الكوميرسيال راه كندير 52 سيمين وكنقص منها الكونجي اللي غادي ياخذ، لان في الكونجي ما غاديش يدير لي فيزيت. دونك ميمكنش انا نقول الكوميرسيال خدام معايا 52 سيمين، علاش؟ لانه عنده كونجي. وكنقص منها لي جور فيريي ولا لي جور ديال لابسونس ولا مالادي، كنقص منها لي جور دو لا فورماسيون، لان ملي غندير الكوميرسيال فورماسيون ما غاديش يمكن ليه يمشي يدير فيزيت للكليون، دونك هو اون فورماسيون. اولا لي ريونيون مع لادمينستراسيون مع لونتربريز. وايضا كنقص منهم لي تراجي، داك الكوميرسيال خصنا نقصوا ليه من لي جور دو فيزيت حتى لي تراجي اللي كيدير، لان التراجي اللي هو مثلا كيدير ساعتين في النهار على ساعتين على ساعتين راه يعني 50، يعني عندها واحد القيمه. لهذا باش نلقى لو نومبر دو جور، يعني عدد الايام اللي كيدير الكوميرسيال يعني كيفيزيتي فيهم لي كليون بار ان، راه كندير 52 وكنقص منها لي كونجي اللي عنده، لي جور فيريي، لي مالادي، لا فورماسيون etc. دونك هادشي كامل باش نلقى هاد لو نومبر دو فيزيت بار ان اولا لو نومبر دور دو فيزيت بار ان. وعلاش غنحسب هاد نومبر دو جور دو فيزيت بار ان؟ باش نضربو في نومبر دو فيزيت بار جور ويعطيني نومبر دو فيزيت بار ان اي بار فوندور، ونخدم هاد لا فورمول ديال لا تاي دو لا فورس دو فونت. اذا هذه هي لا تاي دو فورس دو فونت، راه فريمون سهله بزاف. خاصني غير نفهم المعطيات ديال التمرين ونحدد واش نخدم بهاد لا فورمول اولا بهاد لا فورمول. بالنسبه للنومبر دو فيزيت بار ان بور فيزيتي لونسومبل دي كليون اي بروسبي غالبا كيكون سهل وفاسيل باش نلقاو في ان اكزرسيس. كيخصني نحسب غير هذا باش نلقى لا تاي دو لا فورس دو فونت اوبتيمال، يعني شحال العدد ديال لي فوندور اللي غادي يخصوني باش نفيزيتي تو لي كليون ديالي. اذا هنا غادي نكونوا سالينا لا فيديو ديال اليوم. وبالنسبه للاكزرسيس باش نخدموه على خاطرنا ونفهموه مزيان غادي نخليوه حتى الفيديو القادم ان شاء الله. ومن هنا لتما كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.